بونجور، اليوم حابة أقدم لكم وصفة القطايف بطريقة كتير ناجحة وسهلة وطيبة كمان. وقبل ما بلش بطريقة التحضير بليز ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة، تعملوا سبسكرايب ولايك وشير، ميرسي كتير. لأعمل القطايف بحاجة لكبايتين طحين أبيض منخولين، وبحاجة كمان لنص كباية سميدة فرخة، وبحاجة ل3 ملاعق كبار سكر، وبحاجة لملعقة صغيرة خميرة البيرة، وملعقتين كبار حليب بودرة، وأقل من ربع الملعقة حامض الليمون، وهون نص ملعقة صغيرة ملح. كمان بحاجة لربع ملعقة صغيرة كربونات، ول3 كبايات مي فاترة، وملعقة كبيرة مزهر. هلا اول شي بدي احط كل المكونات الجافه مع بعضها. هذا السميد الفرخه، وهيدي خميره البيره، وهذا الحليب مجفف، والسكر، ورشة الملح. وهلا رح اخلط كل المكونات مع بعضهم قبل ما ننزل المي عليهم. وهلا هون عندي 3 كبايات مي فاتره بدي نزلهم على المكونات. وبحرك لأتأكد كلهم دابوا. مثل ما لاحظتوا انا ما حطيت حامض الليمون ولا البيكنج صودا. هلا هول بخليهم لما بدي بلش بخبز العجين. هلا بدي احط الملعقه الكبيره المزهر فوق منهم، وهلا بحركهم. هلا اللي ما بحب مزهر في يحط مورد، واللي ما بحب مزهر ومورد في يحط نقطه فانيلا، هي بس للطعمه. هلا بحركهم منيح لاتاكد ما بقى عندي شي مجمع مثل الطحين يعني مكتل. وهلا من بعد ما خفقتهم شي 3 دقايق تقريبا 4 دقايق ما بقى عايزين، لانه صاروا كلهم مخفوقين مبين مثل السائل صار كله. هلا بغطيها شي ساعه قبل ما بلش بخبزها. وهلا رجعت لكم لحتى لي نكفي القطايف سوا. من بعد ما نقعت عجينه القطايف ساعه، هيدي النتيجة. هلا بدي بلش فيها. لازم احط لها حامض الليمون، ولازم احط ربع ملعقة بيكنج صودا هالقد. وهلا بحركهم. وهلا قبل ما بلش اخبز عجينة القطايف بتأكد اني مجهزة كل شي حد مني. مثلا الصينية بس بدي اعمل القطايف لازم تكون مزبطتها حدة، يما حاطة سيرفيات من قماش على الصينية، يما حاطة ورقة الزبدة على الصينية حتى العجينة ما تلزق بالصينية. وكمان محضرة المشحاف، ومحضرة هون المكيال. يا اما بستعمل هيدي يا اما بستعمل هاي اصغر كب حسب حجم القطايف اللي بتحبوها. وحنبلش. انا هلا هون عم بحمل الجريل شي 4 دقايق بدي طول بالي عليه ليسخن. اللي ما عنده هالجريل في يستعمل تقلية ما بلزق فيها العجين مثل تقلية التفار. المهم انه ما ينحط زيت او زبدة بالتقلية، تكون ما بتلزق العجين فيها. هلا انا رح بلش اعمل اول عجينة قطايف بهالسايز هيدا. اذا عجبني هالسايز بكفي فيه. هلا حمي عندي الجريل، رح اجرب بهالسايز. رح اجرب وحده بهاي وشوف اي قياس موديله اجمل. هلا انا وعم بخبز في عجينه القطايف، اذا حسيتها سميك العجينه في رخيها بنقطه مي ما بأثر عليها. المهم ما تكون كتير سميكه، يكون سمكتها معقوله. المقدار المي بعد ملعقه كبيره لان حس العجينه شوي سميكه. بحركها. هلا من بعد ما زدتها ملعقه كبيره مي وحركتها بدي اقفل بعد بوحده. هلا اول 2 3 هي بنكون عم نفحص العجينه اذا ظابطه. كمان رح زيدها بعد ملعقه مي.
لانه دائما زيادة المي على الطحين حسب نوع الطحين. وهلا هيدي حمار كعبة لازم شيلها لفرجيكم كعبة. هي وهي كمان. ولما عجينة القطايف تعمل فقاقيع مثل بوالين على وجهها، هذا دليل على ان عجينة القطايف ناجحة. هلا هي نشفت لازم شيلها، هيدا كعبة. وهيدي كمان لازم شيلها، هيدا كعبة. صدقوني هيدي الوصفة ظابطة 100%، بتمنى تجربوها لأنه 100% ظابطة. عم شيلها. ومثل ما لاحظتوا حطيت تاني ورقة زبدة فوق القطايف لأنه أول طبقة انتلت وما بيسوى حطهم فوق بعضهم، بلزقوا بينتزعوا، لازم غطيهم بالورقة. وهلا خلصت عاملين خبز القطايف وبدي انطرهم ليسقعوا وبدي ارجع احشيهم بالقشطة. وهلا من بعد ما كان له ساعة القطايف عملتهم اكيد سقعوا، رح كشف عليهم. انا كنت حاطة سيرفيت على القطايف احلى ما ينشف وجههم، اكيد سيرفيت نظيفة. وهلا رح بلش طبقهم احشيهم بالقشطة. هيدي القشطة اللي عملتها امبارح انا وياكم، اكيد اليوم سقعت احلى من امبارح. وبحط على وجهها شوية فستق حلبي وبحطهم بالجاط. هلا بعد رح طبق تاني وحدة قدامكم. هلا الواحد فيه يحشيها مثل ما بده كمان، هي طيبة كمان بالجوز ومقلية بالزيت إذا واحد بحب يشكل، بس أنا بقشعكم بالقشطة. كمان القطايف بالقشطة طيب عليها القطر. وهيدي كانت وصفتي لكم اليوم، عجينة القطايف بالقشطة. بتمنى تكون نالت اعجابكم ويا ريت بتجربوها وتخبروني كيف طلعت معكم.